صارك زمان ناطر؟ والله من الصبح يا صاحبي. زلمة شو هالعجقة؟ مع انه ما في حدا يعني. خيي ما في حدا، بس بتحس ما في حركة، الصف واقف ما عم بيمشي. زلمة صار لي من الصبح بعتقد انا فتحت معهم، بعد ما في حدا وما في ما في مش مشكلة، هذا بدنا حل، بدنا حل، ما في شيء، في شيء. Sorry demoiselle، sorry. نعم bonjour. Bonjour. بس قلنا من الصبح ناطرين وعم بقول من امبارح انه في شيء مش عارف. ايه بس انا ما خصني فيه، هو لوحده وانا لوحدي، بس السؤال نفسه انه نحن صار ناطرة كثير يعني؟ ما بتعرف اخر الشهر نحن هلا بس. إيه شو بدي اقبض؟ شو اخر الشهر؟ شو بدنا نقبض معكم اذا اخر الشهر؟ نحن جايين ندفع مصاري، عندنا كمبيالات مثلنا مثل حالة البلد يعني. انه سيسرونا في عندنا اشغال برا. ايه بس ليكي، بس انا كمان انا ليكي، انا بشرطة. Okay، طيب يلا لحظة خلينا نجيب لكم. Okay، بس هو لوحده وانا لوحدي، وانا الاولوية لانه انا ليكي، انا شرطة. تكرم يلا. ان شاء الله خير. روح جمع لي المصاري. شو صاير معك يا زلمة؟ انا كثير قصير ما رح يمشي الحال. قوم عربش عمول شيء، شوف شو بدك تعمل، ما بقى عندنا وقت، يلا على السريع. بعد اذنك هديني جمالك. بدي اقول لك شيء بس. قول. انا شرطي. ما انتبهت على البطش؟ ايه يا حي. بتصدق اذا بقول لك شيء؟ شرفا. انا مثلك. شو انت مثل شاب؟ شرطي مش شاب. ها حلو. كمان ما بدي اخبي عليك، انا حبيتك يعني. قول قول بير غني، لانه الوضع بيحمل انه احكي لك انا. معي كمان هاي فرد 14. 14؟ ايه نعم معقول؟ لك شو معي؟ كمان معك فرد؟ 14 مثلي. طيب ليك ما زلنا اثنيناتنا بالشرطة. ايه وانت معك فرد وانا معي فرد ومعك بطش، رح نعد على ثلاثة بنقوم؟ بنقوم اكيد. ايه يلا. واحد.